بلاد اللي رايح الابدومن. ده الابدومنال ارتري وده الابدومنال فين. تصدقين صح؟ لا يعني انا كذاب يعني؟ انا هكمل لكم الفاسكولار كارديو فاسكولار. خلصنا المره الهارت ايه صح ولا لا؟ وخلصنا البلاد فيسل بتاعت الثوركس الكبيره. تمام. بالنسبه للارتري بتاعت الابر ليب انا يهمني نمره واحد السب كليفيان ارتري الاول واحد. واللي يهمني في السب كليفيان ارتري نمره واحد where it begins. اي ارتري begins where it begins where it ends is the main branches. ولو في relation important relation. نمره واحد عند الاكسيلري ارتري لو هتوصل لان هو التيريس ميجور ماسل. التيريس ميجور في ناس بيكتبوها فيكتورايز ميجور غلط. فبيبدا عند الاوتر بوردر اوف ذا فيرست رينج at the continuation of the subclavian artery هنا اهو. ده subclavian artery اهو. عند الاوتر بوردر بتاع الفيرست رينج يبدا الايه اكسيلري ارتري وينتهي عند اللور بوردر اوف ذا تيريس ميجور by giving the brachial artery. طيب بالنسبه لايه عند البكتوراليس مينور ماسل البكتوراليس ماينور ماسل بتديفايد هذا الارتري into 3 parts. ادي البكتوراليس ماينور ماسل اهي وبتديفايد into 3 parts. الفيرست بارت above it, the second part behind it, the third part below it. الفيرست بارت بيدي one branch, the superior thoracic artery, which is a small branch. And the second بيدي اثنين. The lateral thoracic artery is the major artery to the female breast, and the acromiothoracic artery which ايضا supply the breast وبيدي 4 برانش مش مهم 4. وبعدين بيجي الايه الثالث ده هو بيدي 3 برانش. بيدي sub scapular artery والانتيريور circumflex humeral والبوستيريور circumflex humeral والسب scapular artery. اللاترال ثوراسيك ارتري بيبقى ماشي على اللور بوردر بتاع الكيس اهو. ده كله كلام فاضي برضه. والسوبيرو ثوراسيك بيبقى على الابر بوردر بتاع التيرس ماينر البكتوريس ماينر. ده السوبيرو ثوراسيك ده لاترال ثوراسيك كله كلام فاضي. جاست عشان ايه تتخيلوا المنظر. ده البرانش بتاعته وده الايه. بالنسبه للريليشن بتاعته بوستيريور ليه هلاقي مين؟ البوستيريور بتاع الاكزيلري. خلاص ماليش دعوه بيه. بالنسبه للانتيريور الفيرست بارت ده هو مشهور جدا انه كروست الفين. هذا الفين بيجي يعدي قدامه عشان يمسك فيه الاكسيلري فين. لا ينسى هذا الفين اللي هو ده السيفاليك فين. in front of the second part هلاقي البكتوراليس ماينور وعليها الميجور. الثيرد بارت ده هو هلاقي البكتوراليس ايه؟ ميجور. وهلاقي ان الميديال كورد بتاع الميديال نيرف كروسد عشان يتحد مع اللاترال روت اوف ذا ميديال نيرف ويعمل لي الميديال نيرف لاترال تو ذا ثيرد بارت اوف ذا اكسيلري ارتري واللاترال تو ذا بريكا الابر بارت بتاع البريكا ده الميديال نيرف. فعشان كده الميديال روت بيكروس الثيرد بارت. ما لكم تشمئزون وتشمئزون هذا العلم وليس هذا علما؟ كلا كلا والف كلا مليون كلا.
ده قدامه حاجه وده قدامه حاجه وده قدامه. ده قدامه فين؟ ده قدامه مصل، ده قدامه نيرف. جميع اجزاء البولسيتو بتاعت الجسم نيرف ومصل وفين، وهو نفسه ارض. ايه المشكله بتاعتنا؟ مفيهاش مشكله ابدا، مفيهاش مشكله ابدا. ميديا للارتر ده هو الاكزيلري فين بتاعه. ميديا ليه؟ مفيش اي مشكله تاني. الاكزيلري فين لايز ميديا للارتر. ايه المشكله اللي فيه؟ صح؟ There is no problem at all. How can I feel pulsation بتاع subclavian artery against the outer border of the first vein؟ أحس البلسيشن بتاعه. تمام. أنا هقولها لكم بس كده اهوت عشان بس إيه برضه ضمير. آدي الارتري أهو. ده أكزيلري الارتري أهو. وميديال ليه is the axillary vein أهو. البريكال بيكسس عندي كام كور؟ 3. الثلاثة في بالنسبة للفيرست بار بيبقى سوبيرو لاترال. سوبيرو لاترال. السكند بار بيبقى البوستيريور بوستيريور. واللاترال لاترال. والميديال ميديال. ده بالنسبة للسكند بار. بالنسبة للثيرد بار ده بيدي البرانشات بتاعته وده بيدي البرانشات بتاعته واللي ورا ده هو اللي بيدي التو تيرمينال برانش بتاعته. فاصبح الثيرد بارت ده هو وراه البرانشز. السكند بارت كل كورد اكوردنج اتس نيم. الميديال لاترال. الفيرست ده هو الداتا سوبيرو لاترال. الكونتينيوشن ده هو بتاع الالنر نيرف بتاع الميديان. وبعدين الكونتينيوشن بتاع البوستيريور ده راديال نيرف. والكونتينيوشن بتاع اللاترال ده ماسكولوكوتينيوس نيرف. بس يعني ده كويس قوي على الاكزيلري نيرف. الاكزيلري فين is formed at the lower border of the teres major muscles by the union of this vein اللي هو البازيليك فين مع الفينا كوميتانس بتاعت البريكا ارتري يعملوا لك زي باصص ميديان to the arterial artery عند الاوتر border of the first rib it becomes the subclavian vein. It drains the cephalic vein. والدرينز البرانشز بتاعت الايه؟ الارت. لكن السيفاليك فين باصص انتو ايه؟ لان عندي سيفاليك فين وعندي بازيليك فين. البازيليك فين دي نهايته والسيفاليك فين دي نهايته. تمام كده اهوت؟ تمام. نيجي للبريكال ارت. البريكال ارت اللي انا عايز اعرفه برضه اين يبدا واين ينتهي. نمره واحد. It starts at the lower border of the teres major muscle and it ends at the level of the neck. At the level of the neck of the radius. By giving it two terminal branches بتوع اللي هم الراديال نيرف والالنر نيرف. الالنر ارت. السيفاليك فين درينج في السبكليفيان فين ولا في الاكزيلري فين؟ انا ماليش دعوه بالسبكليفيان. الاكزيلري فين؟ انت عايز تتكلم زي امبارح؟ عايز تتكلم زي امبارح ونقلب اللي بيلحق ابدومن نتكلم معاه. طيب انا بتكلم عن الاكزيلري فين. السيفاليك فين ينتهي في الاكزيلري فين، مش دعوه بالسبكليفيان. السبكليفيان ده موجود في النك، تبع النك مش تبعنا. تمام. يبقى لازم اعرف البريكال ارت ده هو لازم اعرف بدايته. ستارتس هنا اهوت، طبعا هو اكتر من كده فوق كمان شويه.
وننتهي عند الليفل بتاع النك. تمام. الاول انا لازم اعرف الريليشن بتاعته للايه؟ للهيومر. في الابر بارت it lies medial to the humerus، وفي اللور بارت it lies in front of the humerus. ده كويس؟ الفيمورا الميديال نيرف لايز لاترال الاول وبعدين كروس وبعدين بقى ميديال. ده مين ده؟ ده الميديال نيرف. انما الالنر نيرف ده هو باصص ميديال ليه. الالنر نيرف باصص ميديال ليه. وبعدين عند الميدل ده هو بيجي سايبه خالص لما بيوصل للسيل كومبارتمنت بيجي ماشي ورا جروف في الميديال ايبيكوندايل. ده الالنر نيرف. الميديال نيرف بيكروس سوبرفيشال ليه. هذا الارت ده هو كان ميديال للهيومرس وبعدين باص ان فرونت اوف ذا هيومرس على البراكيالس ماسل. البلسيشن بتاعته في الابر بار باي بريسنج اجينست ذا هيومرس لاترالي، لكن هو اي بريس باكورد اجينست ذا هيومرس. البرانشات بتاعته الايه؟ البروفاندا براكيال اللي بيمشي معاه في الجروف مع الراديال نيرف، وبيدي السوبير النا كولاترال اللي بيمشي مع الالنا نيرف، ودي الانفير النا كولاترال، ودي تو تيرما برانشز، ودي نيوترنت ارتري للهيومرس. ده المين برانشز بتاعته. وخلاص كفايه البريكال ارت على كده. يعني ايه يعني؟ ايه يعني المشكله بتاعته؟ بيبدا فين وينتهي فين والبرانش بتاعته فين؟ وشويه ريشن عظيم. الميديان نيرف بيكروس والالنر نيرف ماشي ميديان ليه. عايزين ايه تاني؟ وبينتهي فين وبعمل البوزيشن بتاعه فين؟ ايه يعني؟ البوزيشن بتاعه في الابر بارت ان هو هيكمبريس لاترالي اجينست ذا هيومرس. في اللور بارت ان هو هيكمبريس بوستيريوري اجينست ذا هيومرس. زي فوضى. كفايه قوي. لكن اللي انا عايز اقوله صراحه حاسس ان الريليشن بتاعته هو في الكيوتال فوس. زي ما قلت لكم ان في البايسبتال ابنورولز فاكرينه؟ هذا البايسبتال ابنورولز سوبرفيشالي الميديان كيوتال فين، وديب ليه البريكال ارتري ومعاه مين؟ الميديان نيرف. ده البريكال ارتري اهو ومعاه الميديان نيرف اهو. وده الميديان كيوتال فين. ده الكيوتال فين ده الروت بتاع الانترافينوس ايه؟ انجكشن. ماشي نو. لو هذا الفين ده هو اتعملت مس ابروتش ليه هاجي داخل في البريكال ارتري او داخل في الميديان. بس ده اللي انا عايز الكونسيدريشن اهي وخلاص. انتوا عارفينها صح؟ طيب نيجي للايه اسمه ايه ده؟ الراديال والارتري. ده البريكال ارتري اهو. ده الراديال ارتري. والراديال ارتري ده يدخل الهاند ويكمل في الهاند از ديب بالمر ارش. ادي الالنر ارتري اهو. الالنر ارتري يبقى اكبر ويكمل في الهاند از سوبرفيشال بالمر ارش، ويدي ديب برانش عشان يكمل الديب بالمر ارش، ويدي سوبرفيشال برانش عشان يكمل سوبرفيشال بالمر ارش. فاللي يهمني في الراديال ارت الرواحل where it begins the radial اهو. It begins at the level of the neck of the radius as one of the two terminations of the radial arc. It ends in the hand by making the deep bulbar arch. Then hand. How can I feel its pulsation? This is very important. البلسيشن بتاعته بلاقي الراديوس اهي lower end of the radius، وبلاقي طبعا مش عارف مين ضرب مين مش عارف ايه. المهم ان هذا الراديال ارتري
at its lower part it passes over the radius. عشان كده بحس البلسيشن بتاعه against the radius ما بين two tendons. The brachioradialis tendon laterally and the flexor carporadialis medially. ده اللي انا عايزه. وانا بحس البلسيشن بتاعه كده اهو ودايما ب 3 fingers. بحس البلسيشن against the radius. ما بين تو تندون البريكيورادياليس لاترالي والفلكسور كاربايرادياليس ميديالي. ثانيا ممكن احسه في الاناتوميكال سناب بوكس لانه مش في الفلور اوف الاناتوميكال سناب بوكس. ممكن احسه فيه. وبعدين بيجي داخل في البار يديني الديب بالمونار. السلسله بتاع الديب بالمونار لازم اعرفه. لازم اعرفه. ده ايه ده؟ ايه؟ الباص صح. الباص عنده نقطتين. 1 2 من 4 الديب بالمر ارش. هذا الديب معمول اساسا بمين؟ بالريديال ارت هو اللي عنده اساسا. وجزء بمين؟ ولذلك انا لو مثلا واحده اللي هربت المره اللي فاتت من ال60 اللي هربوا جيت جاي النهارده كنت انا ايه بنتقم منها ضربها بالسكينه في ايه؟ في ايديه. حصل ايه؟ نزيف. حصل نزيف. نزل ايه؟ دم. والدم بقى للايه؟ للركب. طب انا عايز اعمل حاجه فاتك على الراديال ارت. لو قل الدم معناها ان البلاد جاي من مين؟ الديب بالمر ارش. ما قلش يبقى معناها جاي من السوبرفيشال بالمر ارش. لو اتكيت على الالنر ارتري هلاقي الدم قل. ده اصلا لو ايه؟ طيب يبقى انتوا عارفين الموقف كده؟ تمام. يبقى الديب بالمر ارش سيف سنته بتاع الديب بالمر ارش او ستريتش الصم at the level of the base of the outstretched thumb. At the level of the base of the outstretched thumb. حضرتك؟ thumb. الليدر بينام وبعدين يصحى على ايه لما يزعق. صح. وبعدين بعد شويه اهدى شويه يجي نايم تاني. انا مزعق يجي صح. وهكذا. لذلك انا بسبب له قلق معلش. لما اتك على الراديال ارتري معناها لو الدم جاي if the bleeding comes from the deep palmar arch it will decrease لان انا قفلت لان ده جاي اصلا الراديال ارتري هو اللي بيعمله. لكن لو انا اتكيت على الراديال ارتري والبليدنج is still going on it means that the bleeding مش من الديب بالمر ارش. والديب بالمر ارش anatomy at the level of the base of the outstretched thumb. ده اللي انا عايز اعرفه عن الراديال. وان الراديال ارت ده بيستخدم في الكورونري باي باس. ياخدوه ويصلحوا بيه الايه؟ وباي باس الكونستراكشن الموجود في الايه؟ في الكورونري ارت. إيه واحسن من الفين لانه ده ارت. الراديال ارت ده يستخدم في الكورونري باي باس. نيجي للانر ارت. الانر ارت ده سيم ده it started at the level of the leg of the radial. As long as it's still running of radial. It passes into the hands and forming the superficial palmar arch, which is continued by superficial palmar branch of the radial nerve. السلسلة بتاع هذا الارش it is at the distal end of the outstretched thumb. distal end اهي يبقى مشاها كده اهوت يبقى ده كده. ده السوبرفيشال. لكن الديب اهو الديب بروكسيمال عن الايه؟ عن السوبرفيشال. تمام كده اهوت. ادي حاجه الثانيه ان هذا الارت ده هو الباسس سوبرفيشال للفلكسور تناكل. ادي الفلكسور تناكل اهي وادي البيزل فور موجود اهي. هلاقي الالنر نيرف ميديال للبيزل فور وهنا هو هلاقي الالنر ارتري باص السوبرفيشال ريفلكسور تناكل
ويعمل سوبرفيشال بالمر مارش. البلسيشن بتاعته كان بيفلت ايضا ما بين الفليكسور كارباي النارس اللي هي ماسكه اهو والفليكسور ديجيتورم سوبرفيشيال اللي داخله هنا اهو. بس ده از كومن، يعني لو انت ما عرفتوش توصف ايه، لكن الراديال هتحسي لازم هتحسي، فلازم اعرفه بالظبط احس فين الراديال. ايه الاخضر ده كلام الذكر او التاريخ يعني كويس ان الاخضر ده رئيس البسيط بتاعه، لكن اهميته ان بيدي الكومن انتروسيوس ارت، وهذا الكومن انتروسيوس ارت ده هو اللي بيدي الانتيريور انتروسيوس ارت اللي بيمشي قدام الانتروسيوس برين، والبوستيريور انتروسيوس ارت اللي بيمشي ورا الانتروسيوس برين. ده الانتيريور انتروسيوس ارت والبوستيريور ارت. طبعا في ريكارنت برانشز، انتيريور ريكارنت وبوستيريور ريكارنت، وده بيدي ريكارنت راديال. يعني مش عايزين نلخبط، هو مش كده خالص. لكن لو عايزين في انتيريور ريكارنت وبوستيريور ريكارنت ارت، وفي كومن انتروسيوس، وفي كومن انتروسيوس ريكارنت ارت، راديال ريكارنت ارت، 4 ريكارنت. ومين الخامس؟ مين الخامس؟ هم 4 ريكارنت، 2 هنا و2 الناحية. مين الخامس؟ ها؟ مين الخامس؟ ده ابنين عشان هزعق عشان تصير. مين الخامس؟ مين الخامس؟ أنا عايز واحدة شاطرة تقول الخامس. عايز واحدة شاطرة جدا. مين الخامس؟ مين الريكارنت الخامس؟ انتوا. مش انتوا الكرم، مش انتوا هم ايه الكرم، مش انتوا بالظبط. يبقى مين الخامس؟ طب ايه؟ صحيتي؟ انا قلت انتوا. لا يا شيخه، لا انا عارف بتنام انا بس. 2 ريكارنت من هنا، انتوا قلنا ريكارنت وصيروا قلنا ريكارنت. ده راديال ريكارنت، ده كومن انتروسيوس ريكارنت. كلهم بيعملوا على السمول زراوند ايه؟ ده اللي عايز يعرف. ما يعرفش كفايه انا اعرف كده الحمد لله. نعم. بالنسبه للفين اللي يهمني في الفينز بتاعت الابر لين، ده الابر لين اهوت، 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 صح كده؟ ايوه. عندي نوع مصر اسمها ايه؟ ما صدقونيش كان شريط الفليك. ده ابر ليمب اهو، ده الارم، ده الفور ارم بالهاند. وهنا اهوت مصر اسمها ايه؟ الثلاث ايه؟ ميجر. وهنا في جروف. جدعان بصراحه هذا ديرتو بيكترال جروف. السفالك فين؟ بيطلع من الدورسم، فينس بليكسس اللي على الدورسم بتاع الهاند، يمشي على اللاترال سايد هنا اهو اوف ذا فور ارم، وعلى اللاترال سايد اوف البايسبس، ويجي ماشي في الديرتو بيكترال جروف، وبعدين يختلط ويدخل في مين؟ في الاكسلري فين. تمام. اتفضل. لا اتفضل. انا اقدر اتكلم؟ لا مش اتكلم. طيب هذا السفالك فين ده هو البيدي برانش للبازيليك فين. هذا البازيليك فين برضه اللي ماشي كده، بس ماشي على الميديال سايد، وعلى الميديال سايد هنا اهوت، وعلى الميديال بتاع الفور ارم على البيرسي دي فاشيه، ويجي متحد مع الفينال كوميتاز، وعامل لي مين؟ الاسيلري فين. ده البازيليك، وده الميديان كيوبيتال فين. ده الميديان كيوبيتال فين، وسام تايمز في فاريشن كبيره جدا في الشعر.
لكن عايزكم من الميديا كنت بتبدا برانش من السيفاليك فين. وبعدين هذا السيفاليك فين هو فضلت كنت اقول في ليمف نود. هو هذه الليمف نود دهيت اسمها الدلتو فيكتورال ليمف نود او بيسموها الانفرا كلافيكولار ليمف نود. الدرينز اللاترال سايد اوف ذا فور ارم واللاترال سايد اوف الايه؟ الهاند. lateral side of the forearm, lateral side of the hand النتيجة والlateral two fingers طبعا. كلهم بيروحوا للدلتوفيكتورال ليمف نود اللي هي الانفرا كلافيكولار ليمف نود وتروح للسوبرا كلافيكولار ليمف نود وتروح للسيرفايكال ليمف نود. ده اللي انا عايز تعرفوه بس. وان السيفاليك فين ده هو اللي لما بيمشي هنا هو وعند الميدل بتاع الارم ده هو بيترسم دي فاشيه وتحت مع فينا كومتان ويعمل لي الاكتيلاري فين. وبس ده الايه؟ الجسم بتاع العباره فين. احنا خدنا الفيزيو بتاعت الايدا البريك صح؟ ايوه. ده قلنا جاكلر خدناه. لا. وخدنا الكومن ما خدناش حتى الكومن كله. انا لما جيت ارسم البتاعه عملته دوشه. فقفلت صح. فكروني عشان ايه؟ محدش في المراجعه قال لي لا ده انت ما قلتلاش في المراجعه يبقى ما تجيش لا. دكتور البريكيال فين ينفرد هو؟ ليه؟ بريكيال فين. brachial vein? There is no brachial vein. The vena comitans surrounding the brachial artery. So vena comitans. There is no brachial vein. There is no radial vein. There is no ulnar vein. كل الباقي تحت كله فينا كوميتانس. فالفينا كوميتانس مع البريكال ارتري يتحدوا مع البازيليك فين ويعملوا الايه الاكسلري فين مش انا شرحتها؟ وانتوا عارفين مين اللي قال البريكال فين؟ مين اللي قال البريكال فين؟ مين؟ انت؟ انت طيب انت واحده ثانيه كنت انا ايه؟ صرفت معاك انت طيب كبيره بصراحه. طيب والاميره دي ده الواحد ايه؟ يجي يسمع الكلام ده. عايزه تخلي فيه بريكال فين؟ لو عايز مين؟ عايزه اخلي فيه بريكال فين؟ لا وفي فينا كومتانس مع البريكال فين. خلاص يعني طيب انا عندي ايه الكاروتيد ارتريز. انا عندي الكاروتيد ارتري ده كومن كاروتيد ارتري. كومن كاروتيد ارتري وان ايه ذا برانشز من الارش. الرايت سايد طالع من البريكوسيفاليك ارتري والليفت طالع من الارش مباشره. صح ولا غلط؟ صح. تمام سواء كده او كده. هذا الكومن كاروتيد ارتري باصت للدناك هنا اهو وعند الابر بوردر اوف ذا ثايرويد كارتريج. الابر بوردر اوف ذا ثايرويد كارتريج دوت عن سيرفايكال 4 ويناوص فيها قولان على فكره. هتلاقي في كتب 3 عشان ايه يعني بس تبقوا عارفين. ده الكومن كود ارت ينتهي هنا اهو ويدي التو تيرمال برانشز بتوعه الايه؟ الاكسترنال كود ارتري وبيدي الانترنال كود ارتري. وإن كان بيبقى فيه دايلاتيشن في أوله ويبقى داخل في البيزنت سكال هنا اهوت وداخل في الكاروتيد فرام وداخل في السكال. تمام. It does not give any branches except the two terminal branches. ده الكومن كاروتيد ارتري. الكومن كاروتيد ارتري البلسيشن بتاعته كان بيفيل. نمرة 3 هذا ده بيبقى موجود في الكاروتيد شيز. والكاروتيد شيز زي ما انتم عارفين بيبقى فيه الانترنال جاجلر فين laterally والفيجاس نيرف in between and in a more posterior plane. ده الكاروتيد شيز موجود في الكاروتيد شيز وانتم عارفين laterally الانترنال جاجلر فين والبوستيريور and middle ده الايه posteriorly and in between the vagus nerve. It does not give any branches.
هذا الارت ده او كاروتيد شيس ريتد للثيرويد جلاند. مش احنا خدنا التراكيه وقلنا التراكيه لاترال ليها اللاترال لوب بتاع الثيرويد جلاند وبوستيريور ليه الكاروتيد شيس. ايوه. او ده الكاروتيد شيس. عشان كده ريتد للثيرويد لوب. بس يعني كده اهو بس. وبعدين بيجي الاكسيرال كورد ارتري ده مهم عندي. ليه؟ It starts فين؟ It starts at the level of the upper border of the thyroid gland, at one of the two terminal branches of the common carotid artery, and it ends inside the carotid gland زي ما قلت لكم الكاروتيد جلاند في الاول. والارتري بيجي داخل this is the deepest structure في الجلاند ويجي داخل جوه الجلاند at the level of the neck of the mandible. Inside the carotid gland it gives the two terminal branches بتوع the maxillary artery and the superficial temporal artery. دي مهمة جدا how it ends و how it begins. external carotid artery external carotid artery واحنا قلنا السوبرفيشال temporal artery لما قلنا الإحساس بتاعه البلسيشن بتاعه صح؟ تمام. البرانشز بتاعت هذا هو الوحيد اللي بيدي برانشز في النك، التاني ما بيديش. أول برانش بيجي داخل على السوبيرو ثيرويد ارتري والسوبيرو ثيرويد ارتري ده هو بيدي برانش لللارنكس بيجي داخل في الممبرين ما بين الهايويد بون والثيرويد هايويد ممبرين بيدي السوبيرو لارنجيال ارتري. يبقى ده مين ده؟ ده مين ده؟ السوبيرو ثيرويد ايه؟ ارتري. رايح للثيرويد مين؟ جلاند. الثيرويد جلاند اللون بتاعها اهو اهو. طيب يبقى ده السوبيرو ثيرويد ارتري اللي هو بيدي السوبيرو لارنجيال ارتري. ثانيا بيجي هنا اهوت اللينجوال ارتري تو سبلاي يروح للطنج ده اللينجوال ارتري. وبعدين الفيشال ارتري بيمشي في النك وبعدين يتدلي ايه؟ السبمنديبولا سيريبرال جلاند ويلف ويجي داخل في الفيس. وبعدين التو تيرمال برانشز لما تصير سوبرفيشال تمبرال انسايد ذا بروتين جلاند. وبعدين هنا هو بيدي اسندنج فرنجيال ارتري ويدي البوستيرو ريجولار ارتري والاوكسيبيتال ارتري. اعرف بس اساميهم بس. اعرف اساميهم كفايه. سوبيريور ثايرويد ده اول واحد وبعدين لينجوال وبعدين فيشيال وبعدين التو تيرمال برانش من الخلف البوستيرو ريجولار اللي هيروح ورا الويدج والاوكسيبيتال اللي هيروح للايه؟ المنطقه بتاعت الاوكسيبيتال عشان كده طلع من ورا بوستيرو ريجولار واوكسيبيتال. والاسندنج فرنجيال اللي طلع للفارنكس. انا شايفكم بتتكلموا بس انا هطنش المره دي عشان ما عنديش استعداد ان انا اتكلم. ما عنديش استعداد ابدا المره دي. ده بالنسبه للايه؟ للكاروتيد. والانترنال كورد ارتري ده ما بيديش بس في بدايته في الكاروتيد ساينس دايليتيشن بتاعت الكاروتيد ساينس وبيجي داخل يروح للايه؟ ده اصلا داخل البرين عشان سبلاي البرين اصلا. وعشان كده ما بيديش اي برانش لكن ماشي فيه الكاروتيد شيز. الانترنال جاكولار فين احنا خدناه. الانترنال جاكولار فين ده هو من الفينز المحترمه. الانترنال جاكولار فين يبدا هذا الفين في جاكولار فرام. الجاكولار فرام ده موجود في البيز اوف ذا سكال. الكاروتيد فرام اللي قدام اللي بيدخل منه الانترنال كاروتيد ارتري. هذا الفيشيال فين ده هو is a continuation of the ايه؟ السيجمويد سايت. السيجمويد انت عارفه البرين يبقى فيه ساينسز والفينز بتدرين البرين. بتدرين الناحيه اليمين والناحيه الشمال. كل الفينز بتوع البرين الناحيه اليمين يتجمعوا في ساينس كبيره اسمها سيجمويد ساينس. شفتوها؟ سيجمويد ساينس. هذه السيجمويد ساينس ده هي بتجمع لي البلاد من وان سايد اوف ذا برين. نفترض ده الرايت يبقى الرايت سيجمويد ساينس هتعمل لي الرايت انترنال جاكولار. عشان كده الانترنال جاكولار فين بيدرين البرين كله.
لان البرين الفينز كلها تتجمع كلها في السيجمويد ساينس. هذه السيجمويد ساينس هي توم، وسيجمويد عشان ده حرف سيجما. تنتهي نقط في الانتاج في جاجلر فرامن، وتيجي عامله لي الانتنا جاجلر فين، ولذلك الانتنا جاجلر فين بيدرين الهاف اوف ذا برين، وبعدين يجي نازل في النك، وات ذا روت اوف ذا نك اتكومباين مع السبكليفيان فين، ويعمل البريكوسيفاليك فين على الرايت سايد الرايت بريكوسيفاليك، وعلى الليفت سايد الليفت بريكوسيفاليك. هذا الفين ده وهو نازل في الكاروتيد شيز من فوق كده الانترنال كاروتيد ارتري بيبقى ميديال ليه، لكن من تحت هنا بيبقى الكومن كاروتيد ارتري هو اللي ميديال ليه. وفي الشيز الفيجاس نيرف بتوين اند مور بوستيريور بلين، ده الكاروتيد شيز. حط لي بس الريليشن بتاعته في الكاروتيد شيز، من فوق ريتد للانترنال ومن تحت ريتد للكومن. هذا بيدرين ايضا في ساينس بتدرين البرين اسمها الانفيرو بترودا ساينس، ما بيعجبهاش السيجمويد ساينس. قلت لك السيجمويد ساينس دي كمان فاضي، ومتخانقه معايا، جت انها في خناقه كبيره معايا، وهي ساينس بص رفيعه وحقيره، يعني ازاي تتخانق مع ساينس ضخمه زي دي؟ بس هو ده اللي حصل. قلت لك انا مش هروح للخناقه، انا هدخل في هذا جاجلر فرامن ده واروح للانتنا جاجلر فين بلوز سكار. هذه الفين الساينس دي اسمها الانفيريور بتروزال ساينس. انفيريور بتروزال ساينس دي بتدرين البرين، لكن هي الوحيده اللي ما بتدخلش ابدا في الساينس، تيجي داخله من الفتحه وتجرح الانتنا جاجلر فين او سيلز سكال وتجرحها. وبعدين فرنجيال فينز من الفارنكس، فرنجيال فين، الفيشيال فين، كومن فيشيال فين فاكرينه؟ يصب فيه اللينجوال فين، السوبيريور ثايرويد فين، والميدل ثايرويد فين يصبوا في الانتنا جاجلر. لكن الانفيريور ثايرويد فين ما بيدخلش. الثايرويد جلاند لها 3 فين زي ما هناخدها بعد كده في الاندوكراين، في السوبيريور ثايرويد فين، ميدل ثايرويد فين، انفيريور ثايرويد فين. السوبيريور والميدل ثايرويد بيدخلوا في الانتنا جاجلر، لكن الانفيريور بعيد خالص، يدخل في الليفت انومينال فين، ملوش دعوه بيه. عشان كده مفيش انفيريور، لان ممكن في الام سي كيو لك ايه ده الانتنا جاجلر درين اول ذا فولوينج او مثلا does not drain، يكتب لك الايه الانفيريور ثايرويد فين. اعرف ان في ثايرويد فين مش داخل في اللعب، وبعدين بيدخل في ده. عشان كده بيدرين نص البرين ونص الهيدن دماغ كله. هذا الانتنا جاجلر فين ويروح يعمل هذا البتاع. اهم حاجه في الانتنا جاجلر فين الوند زي ما قلت لكم. لو زميلتكم اللي هم 60 اللي المره اللي فاتت واحده ضربتها في ايديها صح الصبح صح؟ في وسط المحاضره، في اخر المحاضره واحده من ال 60 هتضربها ب 60 في رقبتها. اجي فاتح مين؟ الانتنا جاجلر فين. اول ما يفتح الانتنا جاجلر فين الهواء والبساط ايه؟ لان هنا انتراسايس بريشر نيجاتيف والبريشر فوق عالي، فالهواء يجي داخل ويجي مالي قلبها كله والقلب يضخ ايه؟ هواء. بتيجي يحصل لها ايه؟ ايه؟ هيحصل لها ايه؟ هيحصل لها ديس؟ كنت فرحان يعني هيحصل لها ديس؟ فأهم دينجر في الوند بتاع النك انه كان انجر البنت بتاعت النك ويحصل اير امبوليزم which is very serious. لو دخلت كمية أكتر من 100 سم very serious air embolism. ولذلك لما بلاقي وند اي كفر لغايه ما اعرف هو منين وجاي منين عشان حتى ما يحصلش الايه السكشن بتاع حاجه الوند ده كده النك
خلصت هنا وخلص كمان الايه؟ الابر ليم. فاضل مين؟ اللور ليم صح؟ انتوا عندكم محاضرة يوم الاربعاء؟ بكره. هو بكره الاربعاء؟ ايوه. خلاص ممكن اكمل لكم بكره. ايوه فاضل اللور ليم وايه تاني؟ الابدومين. ايه والابدومين كانوا فاضي يعني في حاجتين مصاب. مش هاخد حاجه ان شاء الله. بس اهم حاجه في تعرفوا الحاجات اللي هي لها ابلاي لها كلينيكال. يعني وانت بتذاكر لو لقيت حاجه فيها كلينيكال كده تعرف ان هي ديت مربط الفرس او مربط الحمار، هي مش مهم. اعرف الاقي فيها كلينيكال كده وشكلها كده كلينيكال، واحد ضرب واحده ضربت كده ومش عارف ايه وايه، اعرف ان دي محور تارجت اركز عليه. ده معظم الامتحان هيبقى بالشكل ده. ريل انك هتلاقي مثلا الارت ده بينزل فين، الارت ده اند فين، give one branch of this artery، give مش يعني الكلام ده كله. حتى الكيسز ان شاء الله هجيبها برضو في اللي هي في الاسم. في الاسم في 4 كويشن اناتومي اسم. في الاسم هجيبها كيسز برضو. بحيث انها تبقى فيري سيمبل. يعني مش تاخد سطرين اجابه بالظبط. كلمه ورد غلطها. احسن ما اجيب لكم حاجه تدش واللي تكتب الريليشن والبرانشز ومش عارف ايه بتاع مثلا كذا. لا انا عندي الكيس هقول لك الدياجنوز بتاعها معوضها من الحاجات اللي انتم سمعتوها وشفتوها. النيرف انجر من الحاجات اللي انتم شفتوها. مثلا الانجر جيف وان برانش اوف ذيس نيرف، اي برانش من هذا النيرف، اي مصل اي حاجه. فهيبقى ايه اسهل. ولا انتوا رايكم ايه؟ اللي يعجبكم انا ممكن اغيرها. لا. بس انا شايف ان ده اسهل والاجابه تبقى 1 سطر او 1 and half سطر. This is the full اجابه. يا دوب كلمه ورد غلطه. هتلاقي 4 اسئله امامك. واحده امبريولوجي وواحده ايه؟ هيستولوجي. انا خدت 4 عشان اقلل ايه؟ الدمج بتاعه. اقلل المشاكل، انا عارف المشاكل اللي هيكون فيه. خدت عشان ازود الدرجات اللي هنا على اساس اقلل ايه؟ الدمج اللي بيحصل. وذاكروا انا عايز درجات عاليه. عايز تقولوا لي انكم اقوياء فعلا. انكم اعلى من الانتيرو سوبيريور اكسباند. ومن فوق الاليا كريس. ده اختبار لكم على فكره. انسر يا تنجحوا في هذا الاختبار وتثبتوا انكم انتوا ابطال وقوه ضاربه تحترم، يا اما انا عايز قويه، عايز درجات عاليه، عايز درجات كويسه، عايز اجابات حلوه كده. الواحد يبص الورقه كده ويفرح ويوريها للناس كلها انه شوفوا. انما لو لقيتها بنيله خبي فانا عايز افرح. بصوا عايز انا هذا المنطق سهل جدا. طبعا فاضل كلمتين فاضيين. وده انت لو حضرت المحاضره بكده هتحليهم يعني. مش هتلاقي حاجه غريبه في الامتحان. كل حاجات مرت عليك. مش هتلاقي حاجه غريبه. عايز اجابات صح واجابات قويه. وفي الاجابه الشورت ايسي لا تستخسري. يعني مثلا قال لك مثلا حاجه مثلا جيب يعني اي حاجه ولقيت عندك كلمه زياده بعد ما تخلصي الاجابات كلها حطيها. يعني بدل ما تقعدي كده وتسلمي الورقه وهكذا. ليه احيانا تغفلي لما الاقي الاجابه قويه او في السؤال الاولاني والاقي السؤال اللي وراه ضعيفه وغلط معديها وخلاص. ليه؟ لانها قويه. مش دي شاطره اهي بس ده عارفها كده يعني كده يعني. وربنا معاكم ان شاء الله. انا كتبت هو هيبقى 60 ام سي كيو. 60 ام سي كيو. 12 سؤال.